الشاعر والصقار حمير الشراري الله يغفر له شاف له جو الحباري بهالوقت ذا، وقت الحومه، ولا صبر ومريفك طيره لعله حول عليه عقابين. الطير نحر له هكا اوعره وتتقابه، دوره هكا الوقت ما به ريشه ولا به اجهزة، دوره يوم يومين لا ما قطع حروته. عمر يكتب ابيات ويرسلهن للامير والشاعر محمد الاحمد السدير الله يغفر له، يقول: يا ونتي ونات من ضيع الطير، عقابين في كبد الخضيره حدنه، بغربية فيها عجاج ومعاصير، وطوحت صوت وتبع الصوت ونه، ونة غلام طاح في جمت البير، أقرش مراديم المقام تبعنه يا مير، طيري ما لقوها المداوير، سود الليالي عن دياري حدنه، ودي توصي يا زبون المقاصير، أغدير تابك بالخلا يذكر ورتابكم بالبر دايم معايير، ولا يترك مرقاب ما يرجبنه، والقلب يا ابو زيد عده على كير، والصدر صيحة الضحى يوجعنه. الله يلوم اللي يلومه. الابيات وصلت الامير محمد الاحمد السديري تالي وقت المهد، قال ان عطيناه طير الحين يبي يشقابه، لكن يجي ان شاء الله من السنة الجاية وياخذ طيره، وكزوا له الابيات دي. قال الامير محمد الاحمد السديري: طيرك غدا بالصيف شوف التناكير، حدنه العقبان لين اقلع عنه، والطير وقت القيض شر بلا خير تتعب، وكل يديك ما يشب عنه، عندي عوض طيرك ليال المخاضير، فرخ قراني سلها وعلمنه تحير في وصفه جميع الصقاقير، نضمن عيونه سود بحجورهن، وانصرت قدام السلف بالمظاهير، بمخافق الاجوال يعجبك فنه، طير يعوضك يا صبي المخاسير، وخلى الصياح وانت الصدر كنه قبلك بتين الطير، هو الغنادير تتعذبن القلب ثم وجعنه. وسلامتك.